سوينا إحسان من الحرم، فقلنا نوسع إلى إحسان من المدينة. عمركم تخيلتوا مراحل توسعة الحرم النبوي؟ بوابات الحرم النبوي 80 بوابة. قطار الحرمين، أكبر وأسرع قطار كهربائي في الشرق الأوسط. سفر الإفطار. 1440 سنة إلى الوراء وتأسيس المسجد النبوي. إحسان من المدينة، غداً 5:45 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا.